السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله وسؤال أولمبياد الرياضيات، وهذا السؤال من ألمانيا. أوجد قيمة A B و C. معنى هنا A ضرب B ضرب C بتساوي 840. ومعنى معلومة أخرى إن A على 3 بتساوي B على 5 بتساوي C على 7. طب إيه المطلوب؟ المطلوب إيجاد قيم كل من A و B و C. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن الرجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات، طبعا بجانب قائمة أخرى للمعادلات، لأن هذه معادلة. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا المعلومة الأولى اللي هي A مضروبة في B مضروبة في C، المعادلة دي هنسميها المعادلة رقم 1. وهنبتدي إن احنا نوجد معادلة رقم 2 ومعادلة رقم 3. هنا هنبتدي نوجد المعادلة رقم 2 بالشكل التالي. في المعادلة رقم 2 ده هتكون معايا هنا عندك الجزء اللي هو A على 3 ده بتساوي كام؟ بتساوي هنا C على 7. فبالتالي هنكتب كده ال A على 3 بتساوي C على ايه؟ 7. طيب ومن خلال الكلام ده كله أنا ممكن إن أنا أضرب في 3. هنضرب في 3 عشان المقام الموجود تحت ال A ده يروح. فبالتالي هيكون معاك هنا A بس من على الجانب الأيمن، لأن لما تضرب في 3 تروح مع ال3 تختصر. هنا ممكن برضو هنا نوزعها أهي مضروبة في 3، ونفس الشيء هتضرب هنا A في 3، فال3 دي تروح مع ال3 دي، هيبقى هنا A بتساوي هنا C على 7 مضروبة في كام؟ مضروبة في ال3. طيب يعني ممكن برضو نقول بتساوي هنا 3 على 7 C. يبقى هنا ال A هنا هتكون بتساوي ايه؟ 3 على 7 C اهي. A تساوي 3 على 7 ايه؟ C. طيب خلونا ان احنا نجيب كمان معادلة رقم 3. المعادلة الثالثة ممكن ان احنا هناخد ال B على 5 بتساوي C على 7. يعني هنا نكتب ال B على 5 بتساوي C على ايه؟ 7. ونفس الشيء احنا عايزين نتخلص من المقام اللي موجود هنا تحت البي، يبقى بالتالي هتضرب في كام؟ هتضرب في 5. طبعا الضرب بيكون لمين؟ للطرفين. بتضرب في كام؟ في 5 للطرفين. فبالتالي هتكون المعادلة كالتالي. هنا طبعا ال5 دي راحت مع ال5، يبقى هنا البي هتساوي سي على 7 مضروبة في كام؟ مضروبة في، ما النقطة دي تعني ضرب، هنا ده علامة ايه؟ ضرب عشان نبقى عارفين. هنا في 5. فبالتالي هنا بتساوي السي، ممكن بدل السي بقى نخليها بره السي ونكتب هنا 5 على 7 ايه؟ سي. وطبعا برضو زي ما اتفقنا دي قيمة البي وهنا قيمة البي اهي. طيب من المعادلة التانية والمعادلة التالتة ممكن ان انا اعوض في المعادلة رقم كام؟ المعادلة رقم ايه؟ 1. المعادلة رقم 1 اللي هي معانا ال A في B في C بتساوي 840. ونبتدي ان احنا نكتبها هنا في الاسفل. هنا ال A اهي في ال B في ال C بتساوي 840. طبعا هنبتدي ايه؟ دي المعادلة كانت معادلة رقم 1 وجايه لنا في المعطيات. هنعوض عن قيمة ايه؟ ال A بكام قيمتها؟ قيمة ال A هنا ب3 على 7 C. يبقى هنا 3 على 7 C مضروبة في البي قيمتها كام؟ البي قيمتها 5 على 7 سي أيضا مضروبة في السي اللي احنا لسه ما نعرفش قيمتها اهي، مضروبة في السي ده. كل ده بيساوي 840. طيب هنا هنبتدي نحاول ايه؟ نبسط الأمور. عندنا هنا التلاتة مضروبة في ال5 يعني 15. يبقى هنا 15 على المقام بتاعك هنا 7 في 7 ب9 وايه؟ و40. تمام. طيب سي في سي في سي يبقى هنا سي كام؟ تكعيب. يبقى بتساوي 840.
طيب أنا هنا عايز أتخلّص من ال15 على ال49، فبالتالي لابد إن أنا أعمل عملية إيه، إن أنا أضرب في المقلوب بتاعها، يعني هنا بالضرب في المقلوب يعني 49 على كام، 15، وطالما بتضرب للطرفين يبقى إيه، ما فيش أي مشكلة، يبقى في 49 على كام، على ال15. فبالتالي هنا اختصاراتك دي ال49 مع ال49 وال15 مع ال15 أصبح معاك هنا إيه، س تكعيب بتساوي كام؟ طبعا هنا لما نضرب الكلام ده كله ونقسم على 15، نضرب 840 في 49 هيكون معاك الناتج هنا 2744. طبعا هنا دي تكعيب، يبقى لابد ليا ان انا اجيب الجذر ايه، التكعيبي هنا للطرفين، عشان هنا التكعيب يروح مع الجذر. يبقى اذا قيمة السي لوحدها هتكون بتساوي كام؟ بتساوي ده جذر كام تكعيبي طبعا، هيكون بتساوي هنا 14. يبقى قدرت اعرف ان قيمة السي عندي هنا بتساوي 14. ارجع للمعادلة الاولى او المعادلة الثانية وابتدي اعوض عن قيمة السي. يعني هنا في المعادلة دي كان عندك ان ال A بتساوي 3 على 7 في C، يعني بتساوي هنا 3 على 7. السي بكام؟ قلنا ب 14 لسه جايبينها حالا. هنا على السبعة هنا الناتج يكون 1 وهنا 2، يبقى 2 في 3 بكام؟ ب6. يبقى قدرت اعرف ان قيمة ال A هنا هتكون كام؟ 6. طيب نوجد قيمة ال B هي كمان، يبقى اذا لل A ب6. طيب وعندك البي هنا كانت 5 على 7 اهي، 5 على 7 مضروبة في 14 اللي هي قيمة السي، يبقى هنا على 7 الناتج يكون 1 وهنا 2، يبقى إذا هتساوي كام؟ هتساوي 2 في 5 يكون 10. يبقى هنعوض عن قيمة، نرجع بقى هنا هو كان عايز ايه، الاي والبي والسي. طيب هنا عندك السي طبعا احنا وصلنا لها خلاص، هي طلعت بكام؟ ب 14 اللي جبناها آخر حاجة وصلنا لها. 14 على 7 يكون الناتج كام؟ 2. جميل جدا. طب هنا قيمة البي بكام؟ البي جبناها ب10، يبقى 10 على ال5 يكون الناتج كام؟ يكون الناتج 2. طب هنا الاي طلعت ناتج بتاعها كام؟ طلع الناتج هنا جايبينه ب6. يبقى اذا هنا الستة على 3 يكون الناتج كام؟ يكون الناتج 2. هتلاحظ ان المعادلة هنا هتكون معاك هنا 2 بتساوي 2 بتساوي كام؟ بتساوي 2 أيضا. طيب هنا لما نيجي نضرب الأعداد اللي موجودة معانا هنا في المعادلة رقم 1، هل هتحققها ولا ما تحققهاش؟ ال A عندي هنا ب6 أهي 6، اضربها لي في ال B اللي هي كام؟ 10، اضربها لي في ال C اللي هي 14، وشوف الناتج هيطلع معانا كام. هنا الناتج هيكون معايا ال6 نضربها في 14، 6 في 4 ب24، 4 ومعايا كام؟ الاتنين، و6 في 1 6 و2 8، ونضربها في 10 يعني معناها ان احنا نضيف ايه؟ الصفر. يبقى اذا طلع العدد هو ايه؟ صحيح، وحققت المعادلة تماما. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.